السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنتكلم النهاردة عن دواء توسكان طارد للبلغم ومهدئ للسعال. بعد كده هنتكلم على المواد الفعالة. أول مادة فعالة هو جوايفينيزين، بعد كده إفيدرين هيدروكلورايد، بعد كده ديكسترو ميثوبروميد هيدروبروميد، بعد كده دايفين هيدرامين هيدروكلورايد. بعد كده هنتكلم على دواء الاستعمال. أول حاجة مزيل للاحتقان، والمادة الفعالة اللي بتعمل كده هو الإفيدرين هيدروكلورايد. تاني حاجة مهدئ للسعال، والمادة اللي بتدي التأثير ده هي الديكسترو ميثوبروميد هيدروبروميد. تالت استخدام معانا وهو طارد للبلغم، والمادة اللي بتدي التأثير ده هو الجوايفينيزين. رابع استخدام يلطف من التهاب الحلق. في النهاية هنتكلم على موانع الاستعمال. لا يستخدم للأطفال أقل من 6 سنوات، ولا يستخدم إذا كان لديك أي حساسية تجاه المواد الفعالة. كده انتهينا من الفيديو. حطوا لايك للفيديو واشتراك للقناة لكي يصلكم كل جديد.